السلام عليكم، كنتمنىكم كاملين تكونوا بخير. اليوم غادي نبداو في ليكسيك دو تhéâtre ديال أنتيغون. L'acte c'est la division d'une pièce de théâtre en grande partie، يعني تقسيم المسرحية إلى عدة أجزاء كبيرة. Dans une pièce de théâtre, nous pouvons trouver 3 ou 5 actes divisés en scènes. نقدروا نلقاو 3 ولا 5 ديال الفصول. لاكت هو الفصل مقسم لا سين مشهد. Scène c'est المشهد. Il représente la division d'un acte، تقسيم ديال الفصل. Et il indique par la sortie ou l'entrée d'un ou plusieurs personnages. مثلا ملي كيكونوا كيهضروا جوج في السين، جوج اشخاص في السين وكيدخل شي شخص اخر. مثلا هنا غنعطيكم واحد المثال هنايا. هنا كانت كدوي لينا أنتيغون ولا نوريس. أنتيغون ولا نوريس شويه دخلات اسمان اونتر اسمان، دخلات لينا اسمان. يعني هنايا غادي تبدا لينا واحد السين جديده اللي فيها اسمان. هذا هو السين. Didascalier, ce sont des indicateurs cyniques écrits souvent en italique ou entre parenthèses. يعني مؤشرات كتكون في المشهد كيكونوا مكتوبين بطريقه مختلفه ولا بين قوسين. Il nous donne des informations sur les personnages، كيعطيونا معلومات على الشخصيات. leur sortie leur entrée sur la scène، leur geste، مثلا هنايا مثلا حركوا يديهم، حركوا شي حاجه. leur manière de parler، كيفاش كيهضروا. مثلا نعطيكم مثال هنايا. أنتيغون دوسمون. أنتيغون دوسمون راه بشويه، راه هادي راه ديداسكالي. هنا عندنا عاوتاني سودان غراف، حتى هادي راه ديداسكالي. عاوتاني عندنا هنا étrangement après un silence، حتى هي راه ديداسكالي. وغنمشيو الفقره الثانيه هو لو ديالوغ دو تhéâtre. فيه الريبليك. Les répliques, ce sont les phrases échangées par les personnages dans un dialogue. هو يعني واحد كيهضر والاخر كيجاوب. ناخذ مثال ديال لا نوريس و أنتيغون. مثلا هنا أنتيغون كتدوي مع لا نوريس، كتجاوبها أنتيغون، كتجاوبها لا نوريس، حتى شي واحد ما قاطعهم، يعني بقاو كيهضروا، وحده كتهضر الاخرى كتجاوب. هذا كيتسمى الريبليك. ندوزو دابا للتيغاد. Tirade, une longue suite de phrases prononcées par un seul personnage seul personnage sans interruption. هي جملة ولا فقرة طويلة تنطقات من طرف شخص واحد بدون توقف. يعني ناخذ مثال عاوتاني، غنبقاو في المثال ديال أنتيغون ولا نوريس. هنا كانت كتهضر لا نوريس، لاحظوا معايا، لا نوريس كانت كتهضر بجمله، ولكن هنا جات ودارت لينا فقره. هنا كانت كتخاصم على أنتيغون. هذه كتسمى تيغاد حيت راه فقره طويله قالتها وما وقفها حتى شي واحد، يعني هذه تيغاد. ندوزو دابا l'antagoniste. L'antagoniste, c'est un personnage qui se trouve gonflé avec un autre personnage. يعني كنلقاو صراع ما بين مع شخص اخر، يعني صراع ما بين جوج. الصراع اللي كان عندنا في هاد لا بيس دو تhéâtre ديال أنتيغون هو الصراع ديال كريون مع أنتيغون على قبل الدفن ديال خوها بولينيس. وصافي هذا هو ليكسيك دو تhéâtre. j'espère que l'explication est claire. sinon الا ما فهمتوش شي حاجه تقدروا تخليوها في لي كومونتير. ونتلاقاو في الفيديو الجاي. وبيس ليكم.